Coucou سلام يا بنات بلادي، ان شاء الله تكونوا بالف خير، ان شاء الله تكونوا في احسن الاحوال يا ربي. انا ça va الحمد لله يا ربي. شوفوا اليوم وين راني، كاين من الباب يعرف هاد الدخلة، surtout ناس بشار. نقول لكم هنيئا لكم، surtout نساء، parce que هاد السبا دايرينه غير للنساء. هذا منتجع سياحي وصحي جاي في بشار تاع زرواطي. Bon حاجة شابه للناس بشار، même ناس الصحراء اللي يسكنوا من جهة بشار، بني عباس، l'essentiel هذوك جوايه. حاجة شابه بزاف، راهم داروا لكم سبا نتما بلا ما تروحوا تشقوا الولايات اللي جايين في الشمال باش تروحوا ديروا ماساج ولا تروحوا ديروا sauna. Bon نبدا لكم هنا، راني في les vestiaires تاع la piscine. Bon هنايا راه داير piscine، راه داير حمام، سونا، وكاين salon de coiffure، salon esthétique، وكاين même salle de sport. هنا كيما قلت لكم راني في les vestiaires، ودوك بشوية بشوية في les vidéos نوري لكم كاع السبا ان شاء الله. التليفون interdit كيما راكم تشوفوا. هنا هذه الدخلة تاع la piscine، la piscine شابه بزاف. الحاجة اللي ماشي مليحة اللي ما عجبتنيش في هذا السبا، هو زعما مليح، بصح الحاجة اللي ماشي مليحة شغل الرجال ما عندهمش حظ فيه، parce que دايرينه spécial للنساء. ما كانش même pas شي يكون عندها هكا، ما كانش شاشره كاع، لا بغا يكون 3 سنين تما غير نساء، النساء في النساء. هنا كيما راكم تشوفوا les casiers بالمفاتيح، تحطوا صوالحكم بضمان كيما نقولوا بامان، المفاتيح يقعدوا عندكم تما، حتى واحد ما غادي يخرب لكم في هذاك ال casier، parce que المفتاح اللي يحل راه في يدكم. هذه الدخلة تاع la piscine كيما راكم تشوفوا، كاين تبغوا تاكلوا ولا تشربوا كاين يبيعوا تما في هذاك ال coin. وهذه هي la piscine كيما راكم تشوفوا. Bon la piscine صغيرة وماشي طويلة، شغل حتى واحد ما يغرق فيها، parce que بالك فيها واحد المتر و40 هكا، متر ونص maximum. تما غادي كي تدخلي تكوني à l'aise، تما اللي ما تعرفش تعوم ولا تدخل à l'aise. دوك من بعد نزيد نطلع لكم salon de coiffure تاعهم، شباب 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 بزاف. مازال ما شفت كيفاه، والله مازال ما شفت كيما هذاك salon de coiffure، شباب بزاف. شغل عنده واحد design جديد و même شباب. المهم jamais شفت كيفاه، وقولوا لي نتوما تاني لا شفتوا كيفاه ولا لا. وكي حكي نقولوا حنا بشار شغل نحقروا شوية الولاية، شغل جاية بعيدة صحراء، نقولوا بلي ما فيهاش هاد الصوالح. بصح انا كي رحت نخلعت والله. Bon كي كنت تما دروك مانيش تما. هنا كيما راكم تشوفوا la piscine، عندكم les frites، عندكم كيما راكم تشوفوا هادوك طوابل تبغوا تجمعوا تريحوا، même كاين جاكوزي راه في الجهة اللي من هي، دوك نوريها لكم. وهنا ال bonnet تاني obligatoire bien sûr باش الشعر ما يطيحش في الماء. كيما راكم تشوفوا هادو les bonnets، normalement يعطوكم les bonnets. هنا جاكوزي كان خاوي تما، عليها راكم تشوفوا فيه خاوي، ما كانش معمر، شغل اللي يبدلوا له في الماء ولا. كي رحت قبل من هاد الخطرة كان معمر، بصح هاد الخطرة كان خاوي. نروحوا للاسعار. الا ما بدلوهمش كانوا دايرين 60,000 للساعة، عندهم créneau غير تاع ساعة، ماشي تاع زوج سوايع ولا demi-journée ولا، كاين غير تاع ساعة. كيما قلت لكم 60,000 للساعة، شغل اللي بغيت ديريه وحدك، ولا بغيتي مع ال coach تزيدي 20,000، تسمى 80,000 للساعة مع ال coach، bien sûr تكون مرا. هنا هادو الدرج غادي نقول لكم وين يطلعوني، وزيدوا شوفوا معايا الاوقات تاعهم. الا ما كذبنيش ربي عندهم deux équipes، كاين تاع الصباح وكاين عشية، حالين من 9 للحداعش تاع الليل. هادي في الوقت تاع الصيف، في الوقت تاع الشتاء وتاع رمضان ما نكذبش عليكم، انا رحت لا شحال من خطره، رحت في رمضان حممت، رمضان تاع العام اللي فات رمضان même رحت لا في la piscine، كي جاو دارنا تاني ديتهم. المهم زعما كاع كي يكونوا عندكم ضياف ولا تقدروا تدوهم و زعما تحمروا وجهكم. انا هذا هو الحمام. Bon كاين هاد الحمام وكاين حمام واحد اخر جاي VIP، شغل عروسه ولا تبغي تزيدي في ال tarif وتدخلي وحدك. هنا في رمضان ما تلقيش بلاصتك. ما تلقيش بلاصتك. التحميمه simple 50,000، وبالكاسه 130، وبالتبريمه وقيله 150. المهم هادو هما الاسعار، زعما ما يفوتوش 150 بالنسبة للحمام. والماساج تزيدي des options، كيما massage dos تزيدي prix، massage face dorsale تزيدي prix، كل واحد و le prix تاعه. كيما شفتوا هذيك الصونا، وهنا وين تخرجي la détente، تخرجي من الحمام تريحي، même تبغي demander كاش jus ولا كاش عفسه تاكليها. المهم حاجة شابه بزاف والله، كيما نقول لك هنيئا لكم. هنا هذه salle de sport تاني، coach bien sûr مرا. قلت لكم كلشي نسا في نسا، ما كانش راجل وما كانش même pas شير، تما تدخلي à l'aise. هنا كيما راكم تشوفوا هادو هما les machines تاع la salle de sport. La salle de sport ولا ما نكذب عليكم le prix تاعها. Bon، les douches تاني دايرينهم تاع la salle وحدهم، ماشي مخلطين مع la piscine. ولا قلت لكم le prix تاعها والله ما نعرفها، parce que ما كنتش intéressée بها، و même نسيت باش نسقسي على la salle. هنا كيما كنت تشوف هاد العفسة عجبتني بزاف، شغل تمشي تحسي روحك غادي طيحي، صرتي ما طيحي ما والو، تمشي normal ما تخافيش. هذه هي، هذا هو ال salon de coiffure. كيما راكم تشوفوا شباب بزاف، عجبني ال design، عجبني كل شيء، ما لقيتش على واش نعلق، زعما نقول لا هذه ماشي شابه ولا، كلش شباب الله يبارك ما شاء الله. Même la couleur gris انا نموت عليها، تما اجمل صالون شفته في حياتي. هذه الدخلة جاية وحدها كيما راكم تشوفوا، كاين هنايا صونا، هذه صونا كيما نقولوا حنا ماشي تقليدية كيما اللي شفتوها قبل، جاية غير شغل غير خام ولا la vapeur، لا هذه كيما نقولوا صونا باللوح. نزيدو هنايا نقدمو، شوفوا هنا salon esthétique راه مبلع، و même ال salle de massage راهي مبلعه، تما ما قديتش نصورها. وهذا الحمام اللي قلت لكم عليه VIP، عروسه ولا صحاباتي يبغوا يدخلوا في رحبه ولا يزيدوا في le tarif، بصح والله ما على باليش على يكرو هذاك VIP، parce que ما سقسيتش و même ما كنتش intéressée به، parce que رحت déjà غير خطره. هادو les casiers تاع الحمام كيما قلت لكم، هذيك العفسة تاع المفاتيح تدخلوا à l'aise، ماشي تحطي فاليستك وتدخلي تحمي. هنا وين راني هنا صاي غادي نعاود نولي ال retour. كيما قلت لكم سبا والله الا شباب بزاف، بصحتكم ناس بشار. كي تتلفلك surtout في الصيف، تتلفلك ولادك يقرقجوك ديهم direct la piscine. Bon، les enfants normalement maximum maximum من 13 وطلع، من 13 عام وطلع، بالك يخافوا واحد يغرق ولا. المهم هادي تاني ما فهمتهاش، ما على باليش علاه كون au moins دايرين من 8 سنين ولا هكا، parce que شغل بزوز هما اللي يبغوا هاد الصوالح كثريه. المهم كيما راكم تشوفوا ان شاء الله يكون عجبكم هذا الفيديو، ما تنسونيش ب abonner و j'aime وتفعلوا الجرس، وان شاء الله يكون عجبكم هذا الفيديو. دروك نوري لكم وين جاي في l'hôpital تاع زرواطي، في الظهر تاعه، ماشي في الطريق الكبيرة، في الطريق هذه جاي تحت في ال rez-de-chaussée كيما راكم تشوفوا. انا ما قدش نوري غاية parce que كاين الغاشي خارجين. Bon، تلقوها هكا شغل الضو باين باللي spa، déjà كاتبين ملكة الصحراء. كما راكم تشوفوا هذا هو الفيديو تاع نهار اليوم. انا ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحكم وما تنسونيش ب abonner و j'aime. سلام.